Ambush now available. Okay، هذا بيكون سهل جدا لانه ضعيف ضد stealth، مو بمرة قوي، بس احنا ما نبغى نذبحه، نبغى نخليه معانا، ف نسوي له brand عشان نستعمله ضد مو بنستعمله، قصدي انه يعني نستفيد منه ضد الوحش الثاني ذاك. All right, lads. You take first watch. Okay، شلون اذبح؟ Circle up. We got a fight on our hands. Okay، يقول لك he's being ambushed. Okay. نشوف هو ما عنده. ايش قاعد يضربني؟ لازم اتعرف عليهم، ما ادري ليش. God's name are you doing here? Kill him, you lot. تعال. This is a real fight. يا ابن الايه، وخر عني. I'm no easy prey. تعال. ابغى اذبح هذا عشان ما يذبحه. يا ابن الايه. اي اي اي، لا يذبحني، لا يذبحني. تدري شلون؟ انا لازم امشي. شت يا رجل، خلني امشي. معليش، لازم تموت، لازم تموت. انا اسف، ولا اني بموت انا من جد. لازم نمشي شوي وناخذ النبتة اللي هنا. اوكي، وش ذا بعد؟ You look ready to fall on your knees before I even lay hands on you. أنا آسف لكنك بتموت. تعال خليك معي. دمك ماي، دمك ماي. Fate of Ghouls أحسن. يا حيوان. I don't need allies, thank you. Forgotten already. لا تضربونه يا اغبياء. خلاص خلهم ذول الحين. ايوه خلينا نروح ناخذ حق الخنجر حقنا بس. اللي ما ادري شلون جبناه اصلا، بالصدفة الظاهر. Level 9 trigger on head explosive kill، head explosion kill. Okay خلينا نشوف عندنا upgrade لشيء. لا لسه باقي 82 نصير نسوي upgrade. خوينا هناك، خوينا وينه؟ هذا خوينا هنا صار، بس متصل مع مين؟ مو مع احد ابدا، مو مع احد متصل. والله ليت لو تقدر تسوي شو اسمه، ليت لو تقدر تخليهم يتهاوشون. هذا مات مات، هذا اقرب واحد لنا، خلينا نروح له. نحن بنروح هنا اصلا. Yep هنا هنا هذا. Okay level 16 weapons and runes. جانا شيء لل هذه وش؟ Recover 64% focus on stealth kill. وهذه health، هذه ما نحتاجها مرة. هذه ما نحتاجها. 20%، واحنا عندنا 22. 20%. Okay برا. طيب خلينا نروح لابو الشباب اللي هناك. خلص المهمة هذه. Okay طبعا المهمات الجانبية هي اللي لونها بالابيض، ف تقدر انك تخلصها. كل مهمة لها كل واحدة فيهم لها دخل في شو اسمه، في سلاح معين. فاللي على شكل خنجر للخنجر، واللي على شكل سيف للسيف، واللي على شكل قوس، وذا على شكل قوس يعني للقوس. Okay betrayal او الخيانة 14 و16. اللي عندنا احنا level 14 وهو ابو شباب level 16. خلينا نشوف اذا نقدر نذبحه ولا لا. Big words not make big Uruk. Big swords make big Uruk. Not another foolish word. ابغى اتاكد من شغله بس انا. هذا وش يخاف منه؟ Shit ما عندنا intel. ما ابغى خوينا يموت انا. اي اي يا حيوان، ما ابغى اتعرف عليك يا رجل. ما ادري ايش صار، ما ادري وين راح اصلا. انا لله. خذ بالضبط. لا تقول لي ان ذا بيموت بعد شوي، يعني ام القهر لو يموت ترى. War chief at last. I have so many plans for this day. Big plans. Brand، خلينا نسوي brand للاخ اللطيف ذا. حلو. GG GG، كان easy صراحه، easy. Level 18، all weapon damage increase by while riding monster. نه خرابيط، ما نبغى حق riding monster احنا اصلا. طيب خلينا نروح نسوي مهمة ثانية الحين. وش ذي؟ Vantage point. عندنا vantage point وعندنا، ابغى اسوي ذي انا، تصدقون؟ ابغى اسوي هذه عشان استفيد من ال points، ابغى level. عندي نقطتين ابغى استعملهم الحين قبل لا يضيع الوقت علي. Okay خلينا نشوف. احنا بنروح هنا، الظاهر انه في موضوع غدرة. اسوي collect. الظاهر عندي، yep عندي challenge كان تجميع ورود. حلو، new challenge. خلينا نشوف new challenge. يبغانا نجمع الابيض والاصفر. Okay مو بصعب ان شاء الله. اوه 180 اعطاني. يبغانا نجمع الابيض والاصفر ولا؟ دقيقة دقيقة، وش كان يبغاني؟ ابيض واصفر. Okay توقعت الابيض الثاني ذا اللي هنا. طيب هذا جالسين يهجمون عليه، فحنا لازم نغدر فيه دام انهم قاعدين يهجمون عليه الحين. فالطريقة الوحيدة اني ادخل هي عن طريق المكان هذا. مشكلة في واحد فوق بس مو منتبه لي ان شاء الله. يا ابن الايه. Okay لسه وضعنا في السليم. هي ارق فوق. Okay وضعنا في السليم، وضعنا في السليم ان شاء الله، فما عليكم. Okay level 11 و level 14، بلوج وبروج ضد بعض. خلينا نشوف من يفوز. حلوة موضوع التحديات هذه، مرة جميل صراحة. Maybe we should stop and find something to cut open. Kill an ambush. Let's cut out their eyes. Okay مين اللي قاعد يهاجم؟ مين اللي قاعد يهاجمه اصلا؟ هذا وش يخاف منه؟ يخاف منه ذا. ما اقدر اعرف. Okay ننزل هنا. بعد ما اشوفه. وين في ذا؟ تستهبل صح؟ تعال. وين يا ابو محمد؟ just lick the fear off your neck. الحين قبل شوي انت retreating، شلون؟ شوف ابن الايه وين راح؟ تعال. خذ يا شيخ. You'll never win. شوفك مع السلامة يا حبيبي. Nice. طيرنا امه. كلهم ماتوا؟ اوه لا، هذا فاز. صار level 12. بروغ. ساعدنا بروغ حنا. ما اعرف ليش ساعدناه بس. Follow shot on drain or brand. Okay. اما ما نقدر نلفل، تستهبلون. الا والله nice، next tier انفتح، حلو. طيب احنا قلنا نبغى نحط double charge، هذه نقدر نذبح اثنين مع بعض. Quick draw، chain together، shadow strike، attack، hold. اوه حلوة ذي مرة. Okay، هل لازم اكون شو اسمه بتاع هذا يعني مشاحن الطاقة ولا لا؟ The time it takes to charge. Okay، wrath burn. Okay، هذه مي بحلوة مرة. Dispatch مي بمرة. انا اقول ناخذ النار، ناخذ النار وناخذ هذه. Yep، عشان نقدر نسوي ثنتين مع بعض. Runes ما احس اني احتاجهم الحين، احس اني احتاج ال focus اكثر. طيب ناخذ ال focus، بنرفع ال focus حقنا، بعدين نقدر ننزل لتحت نرفع اللي عندنا. والله نقصنا 75، بس شيء جميل، شيء مرة ممتاز انه قاعد نلفل الحين مرة كويس. عندنا هذه chance to recover 30 focus for headshot kill. Orcs near headshot will flee. صار عندنا هذه الجديدة وهذه 4 شو اسمه، ها ما احس اني احتاجهم الحين. Okay، ها نشوف وش عندنا الحين. اوه وش ذا؟ Okay، اوه هذا خوينا هناك، nice. خوينا هناك. هذه وش هي؟ دقيقة، وش معنات هذا الشيء؟ Power struggle. نساعد خوينا ذا ولا خله ولي؟ انا اقول نكمل طريقنا في الموضوع. ايش ما اقدر اروح من هنا؟ Okay، نكمل طريقنا في موضوع البتاع. هذول جنب بعض، هذول جنب بعض، نقدر اننا خلنا نساعد ذا، خلنا نساعد ذا. الظاهر هذا لو ساعدناه بيقدر ان نقدر اننا نهجم على ذاك بعدين. ابو محمد اللي وراه بعيدين حنا عنه، نقدر نسوي fast travel اللي هنا، خلاص نفتك منه احسن. Okay.